منين جبتي هالعريس اللقطة ولك أم سمير؟ قالت له والله هيك هيك صار يعني، والشاب بده يخطب وجماعة دلوني وقلت لهم عندي بنت الحلال، قال بدهم بنت آدمية وبنت حلال، وما خطرت لي غير هالسحورة سوسو. أنا عيوني هون قلبوا قلوب حمر، شو شاب وصغير وحلو هيك. لسه ما كملت فرحتي، قلت ما وصلت فرحتنا لقرعتنا، نطقت أم سمير الجواهر. قال بس في هيك شيء يعني مشكلة، كبرتوها بتكبر صغرتوها بتصغر. قلت لها عرفتها المطيطة. قال ستي قومي انقلعي من خلقتي، قومي انقلعي خلقتي، اطلعي لبرا، شفتي ليش ما بقعدك معنا؟ بتضلي بتقلبي المسائل ضحك ومسخرة، اطلعي لشوف. طلعت لبرا، قامت قالت لها ستي ايه شو المشكلة الصغيرة لنشوف ما أصغرها؟ قالت لها والله يا أم سمير عم بحكي عن جد، هي مشكلة، مكبرتوها رح تلاقوها كبيرة، وانصغرتوها بتلاقوا هالمشكلة ولا كأنها موجودة. قالت لها حكي شوفي. قالت للشب يعني بس إنه كفيف ما بيشوف. أنا كنت برا فت لجوا، قلت لها لا ما بدي إياه. قامت قالت ستي إيه لا تعطيهم خبر للجماعة، خلينا نفكر. قلت لها ستي لا نفكر ولا نقرر، أنا ما بدي إياه، خلص أم سمير قولي للجماعة ما بدي إياه. والله صمت صمت وفطرت على بصلي. إيه والله ليك يا بنات عمي كل واحد عندهم رجال بياخد العقل، ولا شو ستي مليتي مني وخلص بدك تخلصي مني وتجوزيني؟ قامت قالت لها الأم سمير خلاص اعطينا وقت لنفكر وبنرد لك خبر، لا تردي هلا خبر للجماعة، قولي لهم يعني يعطونا كام يوم، أسبوع بالكتير وبنرد لكم خبر. قال أم سمير إيه أنا ناطرة منكم جواب. وبالفعل راحت أم سمير. وقت راحت قلت لها ستي هيك بدك تزتيني هالزتي، الله يسامحك بس شلون بتقبلي وبترضي فيه؟ قامت قالت لك يا مجنونة، أنا شقد إجاكي عرسان من قبل وافقت شي؟ وكل ما يجي حدا ما مناسب أنا من حالي أقول خلص لا ما في نصيب ما بنعطي. أنا ما بدي إياكي تتجوزي وبعد كام يوم ترجعي لي مطلقة أو يجي معك ولد وأنت مطلقة، لا أنا بدي أعطيكي لمحل منيح إن شاء الله يسر قلبك وخاطرك، وأنا اللي بشوفه أنت ما بتشوفي، خلينا نسأل على هالجماعة بالأول وبعدين لكل حادث حديث. هلأ روحي استخيري.